طبعا ما شاء الله وايد ناس يسألون شلون ناخذ لاعب معينين، على حسب يعني شنو تبون. اكل 100,000 هني، هذول اللي هني همن. خلينا نروح لشخصية شخصية. هذا 150، هذا والله عندك 300 جوهرة، وعندكم قولوا معاي كل خميس او اونلاين. عندك هذا 150، وعندك هذا طبعا كالعادة ما العادة على قولتي. المهم ف 150، لا 100، هذا 150 وهذا 100، وهذه طبعا 150، وهذه يعني 150، بس انا اخليها طبعا على كل خميس. هذا 100، هذا 200، بس طبعا انا شاريه بفلوس ذهبية. هذا تلقونه ب 250 اللي هو كل خميس. باتمان بلاكي نايت تلقونه 150، او مرات تلقونه 200 جوهرة. هذا ب100,000. هذا تلقونه 200,000 او 150، ما شاء الله طبعا طوره وايد. هذا تلقونه ب100، وهذه تلقونها 300 اكوامان، وعندكم 150. فالمهم هاي طبعا تلقونها 200 و400، وهذه 100، وهذا 100، دكتور سايد 150، هذا 150، ومرات بعض الأحيان تلقونه ب400. هذا لا تلقونه بسكوت سكواد لما يحطونه، يعني مرات 600 70 600، ومرات يحطونه كل خميس او اونلاين. هذا يحطونه باونلاين بس ما ادري كم صراحة، انا اسف. هذا من 100,000، هذا 200، او اذا تلقونه يحطونه باونلاين. هذا 200 او 150، هذا كل خميس او 150 او 200. هذا 150، مرات يحطونه اونلاين او كل خميس. طبعا كالعادة 150، وعندكم 200 جوهرة، وهذا 150، وهذا 150، وهذا 150، وهذه من 150، وهذه تلقاهم يوم الخميس وهم من 150، هذه 150، 150. طبعا هذول ثنتين واحدة، وثنتين تلقونها 200 جوهر، 200 رمادي. هاي تلقونها 150، هذه تلقونها 150، هذا 100، هذا 100، هذا 150. طبعا بعض الناس يسألون شلون اجيبه، 150 او طقوا 200 تلقونه جوهرة. طبعا مهم موجود 200,000. هذا 150 وهو من 200، هذا 200 ومية وخمسين. طبعا 200 جوهرة او 400 او 600 او 800. هذا 100,000، هذه 150، هذه 150. هذا لا ما تلقونه لا 150 ولا 200، بس تلقونه 200 جوهرة او 400 او 600 او 800. هذا تلقونه 670، هذا هم نفس الشيء 670، بس تلقونه بعض الأحيان 150. هذا 670 ومية وخمسين، هذا 100، وهذا 200 رمادي. بس تلقون تطقون 400 أو 600 أو 800 تاخذونه. هذا 150، وهذه 150، وهذه هذا 150، هذا 150، هذا 100، هذا 100، لا هذا 150، بس بعض الأحيان ما تلقونه. هم موجود ترى 200. هذا 150، وهم موجود ب100. هذا 300 جوهرة، بس 150 ما تلقونه. أنا خليته صراحة على طريقة بكل خميس. هذا 150 صراحة قوي. هذا 100، وهذا 100، طبعا 100 شنو؟ 100,000. هذا صراحة لازم تلقون بطاقة اركم كنايت تقدرون تعطونه، يعني من هني شوفوا، لا مو هني، سوري، هني. تلقونه مرات 200، 250، 300، 400، هم كل يوم يغيرون. المهم وهكذا، يعني كل الشخصيات على حسب. وباقي الشخصيات يعني 150. وشكرا على المشاهدة واتمنى الاشتراك.